السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنحاولوا فيه اننا نتادابطاو مع هاد لا سيتوياسيون اللي وقعنا فيها تحطينا فيها بسبب كورونا. دونك كما كتعرفوا اول حصه ديال المارشي دو كونكورونس بيري بارفيت خدمنا فيها الكور، شرحنا لي زيبوتيز اللي كاينين، عرفنا كيفاش كنحددوا ليكيليبر ديال المارشي ا كور تيرم، وكيفاش كنحددوا ليكيليبر ديال لونتربريز ا كور تيرم، وكيفاش كنلقاو ليكيليبر ا لون تيرم لا ديال المارشي لا ديال لونتربريز. ودرنا دي زيكزيرسيس، خدمنا دي زيكزامان ما فيها باس نزيدوا واحد ليكزيرسيس ولا واحد جوج لي زيكزيرسيس زائد غندير واحد ريفيزيون ان شاء الله مازال غنديرها من بعد هذا الفيديو المارشي دو كونكورونس بيري بارفيت، من بعد غنخدموا مارشي مونوبولي ان شاء الله باذن الله. هاد ليكزيرسيس اللي حاط قدامكم نتمنى تكونوا حاولتوا او لا قريتوا حاولتوا تخدموه. دونك حاولتوا تخدموه. عندنا في هاد ليكزيرسيس كيما ديما كتكون عندي دوموند جلوبال وواحد لوفر جلوبال. دونك سوا ان مارشي دو سي بي بي دان بيان اكس، لا دوموند جلوبال هي ناقص 20 بي زائد 4000، لوفر جلوبال هي 60 بي. مزيان. لا فونكسيون دو كو توتال دي لونتربريز ريبريزونطاتيف ولا دي لونتربريز تيب هو 10 كيلو كاري زائد 3 كيلو زائد 10. كيما ديما الاسئله باينين، يعني مطلوب مني انني نديتيرميني ليكيليبر ديال لونتربريز اولا ديال المارشي بحال لان الا بغيت نديتيرميني ليكيليبر دو لونتربريز ا كور تيرم ضروري خصني ندوز على المارشي عاد نقدر ندوز ليكيليبر دو لونتربريز. دونك باش نحدد البري خصني نبدا من ليكيليبر دو مارشي زائد نحدد لو نومبر دونتربريز. دونك باش نعرف العدد ديال لي زونتربريز اللي عندي في المارشي ضروري خصني نعرف لا كونتيتي ديال لوفر اللي كاينه في المارشي كامل. السؤال الثاني هو نديتيرميني ليكيليبر دو لونتربريز ا لون تيرم. مزيان. كيما قلنا باش نخدم ليكيليبر دو شي حاجه عاديه غنبدا ليكيليبر دو مارشي. نتوما عارفين اي مارشي ليكيليبر ديالو يتحقق الا كان عندي لوفر جلوبال كيساوي دوموند جلوبال. هادشي درناه من قبل. خص لوفر جلوبال يكون كيساوي دوموند جلوبال. دونك عندي لوفر جلوبال شحال كيساوي هو 60 بي، دوموند هو ناقص 20 بي زائد 4000. غنحاول من هادشي انني نخرج البري ديكيليبر، شي حاجه ساهله ما كنظنش شي حاجه صعيبه، شي حاجه باينه بزاف. دونك 60 بي زائد 20 بي كتساوي شنو؟ كتساوي 4000. غتعطيني بلي 80 بي راه 4000. هنا في هذه الحاله غنخرج البري شحال كيساوي، البري شحال غيكون هو 4000 على 80. بري كيساوي 4000 على 80. خصكم تحسبوا لينا 4000 على 80 كنظن هي 50. 4000 مقسومه على 80 50. دونك البري هو 50 درهم. هذا هو البري ديكيليبر ديال المارشي، هو نفسو البري باش كتبيع لونتربريز. حنا عارفين بان البري ديكيليبر بالنسبه للمارشي هو نفسو ديال لونتربريز، حيت المارشي هو اللي كيحدد البري ماشي لونتربريز. مزيان. من بعد كنعوض سوا في لوفر اولا في الدوموند باش نلقى لا كونتيتي. حنا عارفين ان لوفر بدينا بان لوفر كيساوي الدوموند. دونك الا عوضت في لوفر ولا عوضت في الدوموند خصني نلقى نفس الريزولطا، نفس الكونتيتي. دونك غنمشي ناخذ داك البري اللي لقيت لي هو 50 درهم، غنعوضو فاش؟ غنعوضو في لوفر. دونك هاد الفيديو راه غيبقى عندكم باش تعاودوا تراجعوا الحاجه اللي ما كتبتوهاش تعاودوا تكتبوها. عندي لوفر جلوبال كيساوي 60 بي، دونك كيساوي 60 مضروبه في 50. 60 مضروبه في 50 دونك 6 في 5 دونك غتكون شي 3000. كنظن نتمنوا تكون صحيحه. دونك 60 مضروبه في 50 3000. دونك البري ديكيليبر ديال المارشي هو 50 درهم. كونتيتي ديكيليبر هي 3000 يونيتي. هذا ليكيليبر دو مارشي، ليكيليبر دو سي بي بي، ليكيليبر دو سي بي بي. مزيان. من بعد شنو غنديرو باش نحدد البري ديكيليبر ديال باش نحدد لا كونتيتي ديكيليبر ديال لونتربريز؟ حنا كنعرفوا بلي عندي واحد الكونديسيون كيقول لي بلي شنو اللي لو كو مارجينال. باش نحدد ليكيليبر ديتيرميني ليكيليبر دو لونتربريز ا كور تيرم، بليز ا كور تيرم. واحد الكونديسيون كيقول لي بلي لو كو مارجينال كيساوي لا روسيت مارجينال كيساوي بي، كيساوي لا روسيت مويان. لحقاش غنلقاو بان لا روسيت مويان حتى في هذه الحاله كتساوي بي. كيهمني هما هاد الجوج، لو كو مارجينال ايتيكال بي. مزيان. البري عندي البري هو 50 درهم. دونك شنو غيبقى لي؟ خصني نلقى الكو مارجينال. كيفاش كنخرج الكو مارجينال؟
ديجا قلت لكم في اول حصه بان فين تلقاو مارجينال عرفوا بلي راه لا ديريفي ديال التوتال. دونك كو مارجينال هو الشقاق ديال الكو توتال، والكو توتال بريم. غناخذ الكو توتال اللي عندي في ليكزيرسيس، كنظن هو 10 كيلو كاري زائد 3 كيلو زائد 10. هذا هو الكو توتال. غندير ليه البريم، غندير ليه اشتقاق دلالات الكونتيتي، دلالات كيلو. شنو غيعطيني؟ تهبط هذه غتولي عندي 20 كيلو زائد 3. هذا هو لو كو مارجينال. كنعرف بلي عندي واحد الكونديسيون كيقول لي بلي لو كو مارجينال كيساوي بي، وعارف بان البري ديال المارشي هو نفس البري ديال لونتربريز، حيت عارفين بان في السي بي بي كيكون البري جاي من المارشي ماشي لونتربريز اللي كتحدد لي البري. دونك البري هو 50 درهم، غنحاول نخرج الكونتيتي من هنايا. دونك كو مارجينال ايتيكال بي، معناتها بلي 20 كيلو زائد 3 كتساوي 50. مزيان. كونتيتي شحال غتساوي في هذه الحاله؟ عبر 3 اللي هي غتولي 50 ناقص 3 مقسوم ل 20. 50 ناقص 3 هي 47. 47 على 20 يعني تعطي تقريبا 2 شي حاجه، 2.35. دونك 47 مقسوم على 20 هي 2.35. دونك كونتيتي ديكيليبر ديال لونتربريز هي 2.35. انا لقيت الكونتيتي والبري، ولكن عارف بلي هادشي ما كافيش، لحقاش باش نديتيرميني ليكيليبر ديال لونتربريز خصني نلقى 3 د الحوايج. غنلقى البري، الكونتيتي والبروفي. دونك انا لقيت البري 50 درهم، لقيت البري 50 درهم، كنقلب على الكونتيتي هي 2.35، قلبت على الكونتيتي ولقيتها 2.35، بقى لي نحدد البروفي شحال كيساوي. دونك باش نلقى البروفي غنمشي نعوض، نعرف البروفي بصفه عامه هما لي غوسيت لي ديبونس، او لا غوسيت ناقص غوسيت توتال ناقص الكو توتال. شي حاجه عاديه، غيكون فيديو ما عندكمش الوقت باش تكتبوا، ولكن ملي غيتونجسترا تقدروا تعاودوا تفرجوا فيها على خاطركم وديروا بوز وتعاودوا تشوفوا الحاجه اللي ما فهمتوش، او الحاجه اللي ما فهم اللي فاتتكم تعاودوا تقراوها وتعطونا الاسئله ديالكم في الكومونتير ونجاوبوا عليهم ان شاء الله في فيديو اخر. دونك بروفي شحال غيساوي؟ هو الغوسيت توتال ناقص الكو توتال. مزيان. انا كنعرف بلي لي غوسيت توتال هو البري فوا الكونتيتي، يعني شحال بعت نضربو في البري باش بعتو. باينه البري شحال عندي؟ البري هو 50، كونتيتي هي 2.35. شحال غتعطيني؟ 50 مضروبه في 2.35 تلقاو هي 117.5. نمشي للكو توتال اللي هو 10 كيلو كاري زائد 3 كيلو زائد 10. غنعوض فيه الكونتيتي ب 2.35 وكنشوف شحال غيعطيني. 10 مضروبه في 2.35 او كاري زائد 3 مضروبه في 2.35 زائد 10 شحال غيساوي هادشي؟ دونك 10 مضروبه في 2.35 كاري زائد 3 مضروبه في 2.35 زائد 10 هي 72.275. هذا هو كو توتال، وهذه غوسيت توتال. باش نحسب البروفي هو الفرق بيناتهم. دونك في هذه الحاله البروفي اش غيساوي؟ بي هو 117.5 ناقص 72.275 غتعطيني دونك 117.5 ناقص 72.275 غتعطيني شي 45.225. دونك 45.225. دونك الكالكول غتعاودوا باش تاكدوا لي انا ربما نكون غلطت في شي حاجه، عاودوا تاكدوا، لكن لا ميثود راه ما فيهاش شك ان شاء الله غتكونوا فهمتوها. من بعد هادشي هذا هو ليكيليبر اكورتير. هو انا نلقى شنو؟ ما قلت لكم ليكيليبر اكورتير بالنسبه للونتربريز هو نلقى شنو؟ كونتيتي اللي هي 2.35، نلقى البري اللي هو 50، ونلقى البروفي اللي لقينا فيه شحال؟ 45.225. من بعد السؤال قال لك في نفس السؤال قال لك ديتيرمينيو نومبر ديال لي زونتربريز اللي كاينين في هذا المارشي. حنا عارفين السي بي بي كيكونوا فيه بزاف ديال لي زونتربريز، دونك خصني نعرف شحال لونتربريز. حنا عارفين بلي لوفر جلوبال كيساوي لا سوم ديال لوفر انديفيدويل، يعني لوفر اللي كاين في المارشي كيساوي
المجموع ديال لي زوفر ديال كاع لي زونتربريز اللي كاينين في المارشي. اونتربريز كتبيع جوج، دونك المجموع عندي 4 ديال لي زونتربريز، كنا عطينا هاد ليكزومبل من قبل، عندي 4 ديال لي زونتربريز، وعندي كل اونتربريز كدير لوفر الكونتيتي ديال جوج، دونك شحال غتكون عندي في التوتال في المارشي هي جوج مضروبه في 4. متفقين؟ كتبنا بان مارجي دو سي بي بي كاع لي زونتربريز كيكونوا متقاربين متشابهين، ما كاينش شي اختلاف كبير. دونك اوفر جلوبال كيساوي لونسومبل ديال اش؟ ديال لي زوفر انديفيديو، او بمعنى اخر ان اللي هو نومبر دي زونتربريز مضروبه فاش؟ نومبر دي زونتربريز مضروبه في لا كونتيتي دونتربريز. دونك هنا الا بغيت انا العكس، الا بغيت نومبر لي زونتربريز اشنو غندير؟ غندير لوفر جلوبال او لوفر دو مارشي مقسوم على لوفر دونتربريز. لوفر جلوبال شحال لقينا فيه؟ كنا حسبناه في الاول هي لا كونتيتي ديال المارشي، هي شحال كتباع في المارشي. ملي حسبنا لقينا بان كتباع عندي في المارشي 3000 مقسوم على شنو؟ مقسوم على لوفر انديفيديال ولا على لوفر ديال اونتربريز وحده اللي لقينا فيه 2.35. دونك غنقسمو 3000 على 2.35 وغنشوف شحال غتعطيني باش نعرف العدد ديال لي زونتربريز اللي كاينين عندي في هذا المارشي. 2.35 غتعطيني 1276 1276 اونتربريز. هذا هو العدد ديال لي زونتربريز اللي عندي في هذا المارشي دو سي بي بي. مزيان، انا ساليت كيسيون الاولى اللي فيها لقى ليكيليبر ديال لونتربريز، وحنا قلنا باش نلقاو ليكيليبر ديال لونتربريز غنحتاجو نلقاو ليكيليبر دو مارشي. لقينا ليكيليبر دو مارشي، لقينا البري كيساوي 50، من بعد قلبنا على الكونتيتي ديال المارشي لقينا 3000، رجعنا كنقلبوا على ليكيليبر ديال لونتربريز لقينا لا كونتيتي ديال لونتربريز هي 2.35، البري كما هو غيبقى هو 50، بروفي 45.225. من بعد خصنا نحددوا النومبر دي زونتربريز اللي كاين في هذا المارشي، لقينا النومبر دونتربريز اللي كاين في هذا المارشي هو 1276. مزيان، بعد غندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني مطلوب مني انني نديتيرميني ليكيليبر ا لون تيرم. ليكيليبر ا لون تيرم حنا قلنا اول حصه خدمنا فيها هادشي، ما درناش فيها مزيانين فيها فيديوهات وكنا كنتلاقاو مباشره وكانت الخدمه احسن من هكا. دونك بالنسبه ليكيليبر ا لون تيرم اللي هو السؤال الثاني، ليكيليبر ا لون تيرم قلت لكم واحد القضيه على المارشي دو سي بي بي. انا معروف المارشي دو سي بي بي كيكونوا لي زونتربريز في الاول قلال وانت غادي هما كيتزادوا، متفقين؟ وما حد لي زونتربريز قلال كيكون البروفي طالع، ولكن كل ما كيتزادوا لي زونتربريز شي حاجه عاديه الا تزاد المنافسين ديالك البري كيهبط، كيضطر انك تنقص في البري. دونك البروفي ديالك كل ما كيتزادوا لي زونتربريز الكونتيتي اللي كنتي كتبيع ما كتبقاش هي الا كنتي بوحدك جوج الناس في المارشي ولا 4 الناس في المارشي ولا 10 الناس في المارشي وتزادوا ولاو مثلا 100 واحد او ولاو 200 واحد او ولاو 400 واحد. دونك هنايا الا تزادوا الناس اللي كاينه في السوق راه الكونتيتي اللي كنتي كتبيع غتنقص، وشي حاجه عاديه حتى البري غينقص، وشي حاجه عاديه البروفي حتى هو غينقص. مزيان، دونك الا كان البروفي حنا كنخدموا في لونتيرم كنبقاو نقصوا في البروفي حتى كنوصلوا ان البروفي كيساوي زيرو. يعني معناتها انا كنبيع لو كوم مويان، كنبيع بداكشي اللي كيكلفني البرودوي. الا كان كيتقام عليا هذا بجوج دراهم دونك راني كنبيعو بجوج دراهم، متفقين؟ الا كان لو كوم مويان ديال هذا هو جوج دراهم راه كنبيعو بجوج دراهم. عليها باش نديتيرميني ليكيليبر دو لونتربريز ا لون تيرم خصنا نلقى بان لو كوم مويان كيساوي البري، يعني اقل كوم مويان ممكن خصو يكون كيساوي البري. مزيان، وانا عارف بان لو كوم مويان، عارف لا مويان هو توتال على لي كونتيتي، لو كو توتال على الكونتيتي. مزيان، الا بغيت انا نعرف غير لا نوت مويان ديالكم كيما قلت لكم نقدر اشنو غندير، غنجمع لي نوت ديالكم كاملين وغنقسم على العدد اللي عندي. يعني ندير 4 الناس غنجمع لي نوت ديالهم ونقسمهم على 4. حتى هنايا كو توتال التكلفه ديال كلشي ولا شحال كنخسر على كلشي هو هذا. الا بغيت نعرف شحال كنخسر على وحده غنقسم على المجموع اللي كنصايب، غنقسم على الكونتيتي اللي عندي. كو توتال هو 10 كيلو كاري زائد 3 كيلو زائد 10 مقسوم على الكونتيتي، غنقسمو على الكونتيتي شنو غيعطيني؟ في هذه الحاله غتمشي كيلو مع كيلو، اش غيبقى لي 10 كيلو زائد 3 زائد 10 على كيلو. هذا هو لو كوم مويان وهو نفسه البري باش غنبيعو ا لون تيرم. مزيان، غناخذ هذاك لو كوم مويان عندي واحد الكونديسيون. دوزيام كونديسيون هو ان لو كوم مويان بريم ايكال زيرو، خص الكوم مويان بريم لا ديريفي ديالو تكون كتساوي زيرو باش نلقاو اصغر كوم ممكن.
في هذه الحاله غناخذوا معناتها بلي 10 كيلو زائد 3 زائد 10 على كيلو، هادشي بريم يكون كيساوي 0. لا ديريفي ديال هادي باينه، 10 هادي مشات كونستونت ما فيها والو، دونك هادي غتبقى هي ناقص 10 على كيلو كاري كتساوي 0. لا ما نحتاج نفكر بزاف، غنلقى بان كيلو كاري كتساوي 1 وكيلو معناتها راه كتساوي حتى هي 1. دونك 10 كتساوي 10 على كيلو كاري، كيلو كاري كتساوي 10 على 10 كتساوي 1. دونك كونتيتي هي 1. كونتيتي ديكيليبر ا لون تيرم هي 1. غنرجع لحد ديال لقيت 1 غنرجع نعوض في البري، شي حاجه سهله. غنعوض هنا 10 في 1 10 3 10 على 1 10 10 زائد 10 20 زائد 3 هي 23. دونك البري ديكيليبر خصو يكون كيساوي شنو؟ شحال غنلقاو 23. دونك غنرجع نعوض هنايا 10 مضروبه في 1 زائد 3 زائد 10 مقسوم على 1. 10 في 1 10 زائد 3 كما قلنا حسبناها هي 23. دونك غنوصلوا لان لا كونتيتي ديكيليبر هي 1، بري ديكيليبر هو 23. باش تاكد بلي هادشي اللي درنا صحيح او لا غلط، اشنو خصك دير؟ خصك ترجع للبروفيل، لان كلامنا بديناه من الاول بان البروفيل ا لون تيرم كيساوي شنو؟ زيرو. خصني نلقى في البروفيل زيرو، يعني تا ما ربح ما نخسر، متفقين؟ دونك شنو غندير؟ غنرجع نحسب البروفيل. الا لقيت فيه زيرو دونك داكشي اللي درت راه كله صحيح، الا ما لقيتش زيرو دونك داكشي اللي درت كله غلط. دونك غنرجع نحسب بروفيل ا لون تيرم. بروفيل كيما ديما هو لي روسيت، شحال المداخل ديالك ناقص شحال خرجتي او شحال صرفتي. دونك بروفيل تيقال الروسيت توتال ناقص لو كو توتال اللي هو البري في الكونتيتي. الروسيت توتال هي البري فوا الكونتيتي اللي هي 1 مضروبه في 23 كتساوي 23. كو توتال عندي كو توتال. شنو هو الكو توتال؟ هو 10 مضروبه في 1 او كاري زائد 3 مضروبه في 1 زائد 10. هادشي اللي عندي، لحقاش انا عارف الكو توتال الفونكسيون ديالو راه تعطات ليا من الاول 10 كيلو كاري زائد 3 كيلو زائد 10. دونك الا عوضت فيها الكونتيتي اللي هي لقيتها شحال كاينه في الكونتيتي 1 شحال كاينه في البري 23. الا عوضت هاد الجوج راه غنلقى شحال في الكو توتال 23. غنجي دابا بروفي شحال غيساوي 23 ديال الروسيت توتال ناقص 23 الكو توتال كيساوي 0. حنا لقينا بلي هادشي داكشي اللي خدمنا كامل راه صحيح. في الاخر غنلقاو بان البري ديال ليكيليبر ا لون تيرم 23، كونتيتي ديكيليبر 1 او بروفي 0. كنكونوا سالينا هاد ليكزيرسيس وسالينا هاد الفيديو. نتمنى الا كانوا عندكم دي كيسيون في هاد الشيء اللي خدمنا دابا نحاولوا نجاوبوا عليهم في الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. وديروا بالكم بان من بعد واحد شويه غنحاولوا ان نحطوا واحد اللايف او نحطوا فيديو في واحد ريفيزيون دو مارشي دو كونكورونس بيري بارفيت، نعاود داكشي اللي خدمنا من قبل في السونتر، واللي عنده شي اسئله ان شاء الله راه غنجاوبوا عليهم في هذا الفيديو.